اهلا بيكم في كبسولة سيستم ديزاين جديدة. انا مصطفى سليمان، والنهارده هنتكلم عن الكابوس اللي بيصحي اي هيد اوف انجينيرنج او سوفت وير اركتكت من النوم في نص الليل. كابوس الكاسكيدنج فيلير او الانهيار المتتالي. تخيل معايا السيناريو دوت. انت عندك سيستم زي الفل، وفي مايكرو سيرفيس مسؤولة عن عمل اوردرات اسمها اوردر سيرفيس. المبيعات شغالة ومفيش اي مشكلة، فجأة وبدون اي مقدمات السيستم كله وقع. تيجي تفتح صفحة المنتجات تلاقيها ما بتفتحش، صفحة البروفايل واقفة، السيرفر كله بيرمي في وش الناس. 504 جيت واي تايم اوت. تجري بسرعة تبص على اللوجز، تكتشف المفاجأة، الاوردر سيرفيس سليمة وقاعدة البيانات بتاعتها سليمة، لكن السيرفيس التانية بتاعت الدفع او الديماند سيرفيس هي اللي كانت تقيلة او ميتة. السؤال هنا، لما الديماند سيرفيس هي اللي ماتت، ليه الاوردر سيرفيس ماتت معاها وشلت حركة السيستم بالكامل؟ ليه الانهيار اتنقل زي قطع الدومينوز؟ هات قهوتك وتعالى نحلل السيرفر من جوه ونشوف ايه اللي حصل بالظبط خلف الكواليس. عشان نفهم الكارثة لازم نعرف السيرفر بتاعنا بيفكر ازاي. لو انت شغال بسبرينج بوت مع توم كات بالتكوين الافتراضي، فانت شغال بنمط اسمه ثريد بالريكوست. يعني ايه؟ يعني توم كات جواه مخزن ثريدز اسمه ثريد بول، الافتراضي بتاعه فيه 200 ثريد. كل ما مستخدم يدخل يعمل اوردر، السيرفر بيسحب له ثريد من البول عشان ينفذ الكود. تعال نمشي واحدة واحدة في السynchronous communication. المستخدم احمد دخل يشتري، السيرفر سحب له ثريد واحد. الثريد واحد مشي في الكود وعمل اتش تي بي كول متزامن للديماند سيرفيس عشان يطلب بيانات، والديماند سيرفيس هنا مهنج وبياخد وقت طويل جدا عشان يرد. الثريد واحد دلوقتي حالته بقت بلوكد، واقف مكانه في الذاكرة مشلول، ما بيعملش اي حاجة غير انه مستني الرد. في نفس الثانية دخل 10 مستخدمين، بعدهم 50، بعدهم 100. السيرفر فضل يسحب ثريدز من البول عشان يخدمهم، وكلهم راحوا وقفوا جنب ثريد واحد مستنيين الديماند سيرفيس اللي ما بيردش. في خلال ثواني معدودة الثريد بول بتاعك بقى صفر، حصل له ثريد ستارفيشن او نفاد تام. هنا بقى بتظهر الكارثة. بيدخل مستخدم جديد خالص اسمه محمد، داخل بس يشوف قائمة المنتجات، ملوش اي علاقة بالدفع ولا بالديماند سيرفيس. طلب محمد بيوصل للسيرفر، السيرفر يروح للثريد بول عشان يسحب له ثريد يخدمه، يلاقي البول ناشف ومفيش ولا ثريد فاضي. الطلبات بتبدأ تتراكم بره في الريكوست كيو. الكيو ده اول ما يتملي، وعادة بيكون اخره 100 طلب، السيرفر هيبدأ يرفض كل الناس ويرمي خطأ كونكشن ريفيوزد او 504 جيت واي تايم اوت. بكده السيرفر بتاعك مات واتشالت حركته بالكامل. مش عشان الكود بتاعك وحش، لا، عشان انت فضلت مستني سيرفيس تانية بغباء ومن غير حدود. طيب لو احنا مضطرين نشتغل سينكرونس لاسباب البيزنس، ازاي نحمي السيرفر بتاعنا ونبني خطوط دفاع تمنع الكاسكيدنج فيلير ده تماما؟ معانا 4 طرق حماية اساسية لازم نطبقهم فورا: ستريكت تايم اوتس، سيركت بريكر، بالك هيد باترن، ريت ليميتر. الخط الاول ستريكت تايم اوتس. اكبر خطأ هندسي انك تسيب التايم اوت على الاعدادات الافتراضية اللي ممكن تقعد 30 ثانية. لازم تحط حد اقصى صارم وقصير، مثلا 500 ملي سكند. لو الديماند سيرفيس ما ردش في الوقت ده، الثريد يقطع الاتصال فورا ويرمي اكسبشن ويرجع للبول يخدم ناس تانية. الخط التاني وهو الوحش الذكي سيركت بريكر، وده شغال كبوابة ذكية في الكود قبل ما تطلع للشبكة. البريكر ده بيراقب، لو لقى اخر 20 طلب 50% منهم حصل لهم تايم اوت، بيفهم ان السيرفيس التانية بتغرق، فيقوم يفتح السيركت اوبن ستيت. يعني اي طلب جديد بيجي للسيركت بريكر هيرفضه من على الباب في اجزاء من الملي ثانية، بدون ما يستهلك ثريد وبدون ما يكلم السيرفيس التانية اصلا، ويرجع رد بديل فول باك. وبكده حمينا الموارد بتاعتنا بنسبة 100%. الخط الثالث بالك هيد باترن، مستوحى من تصميم السفن وعزل الغرف. في الثريد بول بنقول للتوم كات انا مش هسيب ال 200 ثريد متاح لاي حد، انا هعمل بول فرعي صغير على جنب فيه 10 ثريدز بس مخصصين للديماند سيرفيس. لو الديماند سيرفيس هنج،
ال10 سيدز دول هم بس اللي هيحصل لهم بلوك، وبقيه ال190 ثريد بتوع السيرفر هيفضلوا احرار تماما يخدموا بقيه السيستم ونحميه من الموت الكامل. الخط الرابع ريت ليميتر، وده بيقعد حارس بره على بوابه الريكوست كيو، بيحدد حد اقصى للطلبات في ثانيه عشان يحمي السيرفر من اي ترافيك سبايكس مفاجاه ممكن تملى الكيو وتشيله من المنبع. عشان نطبق الكلام ده بشكل عملي في بيئة جافا وسبرينج بوت، احنا مش بنعيد اختراع العجلة. Don't reinvent the wheel. المعيار القياسي في السوق حاليا هي مكتبة اسمها Resilience 4G. بمنتهى البساطة المكتبة دي بتقدم لك annotations جاهزة وسلسة جدا، بتقدر تحطها فوق الميثودز بتاعتك اللي بتكلم السيرفيس الخارجية، زي مثلا سيركت بريكر والبالك هيد. وجوه الابليكيشن دوت يامل بتقدر تظبط الكونفيجريشن بتاعتك، زي حجم البول في البالك هيد، نسبة الفشل المسموحة في السيركت بريكر، ووقت التايم اوت. ومن خلال الفول باك فانكشن بتقدر ترجع رد ذكي للمستخدم، مثلا تجيب البيانات من الكاش او تقول له جاري تأكيد طلبك بدل ما السيستم يقع في وشه. الخلاصة الهندسية للنهاردة: في عالم المايكرو سيرفيس الفشل مش رفاهية، الفشل حتمي. ديزاين فور فيلير. لو مضطر تبني اتصال متزامن سنكرونس، امن نفسك فورا بالسيركت بريكر وستريكت تايم اوتس. ما تخليش سيرفرك يموت بغباء بسبب مشاكل اخرين. دي كانت كبسولة النهاردة. لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك وشير وسيب لي في الكومنتات، هل واجهتك مشكلة الكاسكيدنج فيلير قبل كده في شركتك وازاي حليتوها؟ اشوفكم في كبسولة سيستم ديزاين جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.